آخر إشي قالوا يا عمي حط السعر اللي بدك إياه ولمدة 9 سنين بعدين بنستلم الدار. أي بلد بدك إياها إحنا مستعدين نسفرك أنت وأولادك وبناتك، نأمنك بأي بلد. قلت لهم أنتوا جيتوا النمرة غلط، هذا مش للبيع ولا للشراء. صمودنا احنا هوني، صمودنا هوني احنا فاهمة كالتالي هيك محطوط، يا احنا يا هم، يا احنا يا هم. وهذه ارض فلسطينية، هذا بيت فلسطيني. هذا بيت عرب وهذا بيت يهود. نفس الاشي هون برضه في بيت عرب، في بيت يهود، في حارس 24 ساعة، الكاميرات موجودين هون. بالي بلاس، قناة فلسطين الرقمية.